أما محبة الهادي فجر عجزا حيران عن وصفها فالحمد لله. أما محبة الهادي فقف عجزا حيران عن وصفها فالحمد لله. صلى عليه الذي بالحق أرسله إلى الوغى رحمة فالحمد لله. صلى عليه الذي بالحق أرسله إلى الوغى رحمة فالحمد لله. الحمد لله هك الحمد لله على جميع الوغى فالحمد لله. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.